يلقي الروح من أمره على من إيه؟ يشاء. شوف التنكير، على من يشاء. إلقاء الروح يا إما ربنا سبحانه وتعالى يلقي الروح بنفسه، زي قوله تعالى وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. يلقي الروح من أمره، يبقى ربنا الذي يلقي الروح بنفسه، وقد يلقيها بواسطة ملك ينزل الملائكة بالروح. يبقى ربنا سبحانه، الروح دي هي العلم، هي الايه؟ العلم وأنوار العلم، بمعنى أن الله تبارك وتعالى يلقي الروح بنفسه على الأنبياء والرسل، ويلقي الروح بملائكته أيضا على الأنبياء والإيه؟ والرسل. ولكن في إلقاء روح تاني بالملائكة بس، يعني عندما يلقي الله تعالى الروح على بشر فيصير نبيا، على بشر فيصير وليا، على بشر فيصير، مش كده؟ حين يلقي الروح عن طريق الملائكة قد يلقيها على راجل شاعر، واحد بيكتب شعر، يبقى ده ألقى عليه الايه؟ الروح، بس عن طريق ايه؟ ملك. الفرق بقى بين اي حد يلقى عليه الروح من الناس كشاعر، كعازف، العازف ده بيلقى عليه الروح. واحد بقى عازف جامد جدا، انت فاكر ان هو بيعزف كده، هو اللي بيعزف؟ لا، ده إلقاء روح. هو بيجيب منين؟ في ملك قاعد له بيعلمه، شغال معاه، عالم، في ملك قاعد يلقي عليه الايه؟ الروح. كاتب قاعد يكتب، تلاقيه هو مفيش في دماغه اي حاجه ويمسك القلم، تلاقي الايه؟ الملك قاعد بقى يلقي عليه الايه؟ اكتب. طبعا ده مش لكل الشعراء ولا كل العازفين ولا كل لا، هذا للخاصة منهم. يعني ايه الخاصة؟ يعني اللي هم يعني بلغوا الشأو العالي في هذه الايه؟ الاشياء. ده إلقاء ايه؟ روح. فكل واحد برع في فن من الفنون هو إلقاء ايه؟ نيوتن كان قاعد تحت الشجرة، التفاحة وقعت، ألقى عليه الروح، خد باله التفاحة دي وقعت ازاي. ما واحد تاني عادي قاعد جنبيه لم يلقى عليه روح، ما ده عنده بصر وده عنده، وده عنده عقل وده عنده عقل. شاف التفاحة وقعت راح واحد وكيلها، فهو انما نيوتن شافها وقعت ألقي عليه روح، صح؟ والتاني اللي كان قاعد في البانيو يستحمى وقال وجدتها دي ايه؟ يعني ألقي عليه ايه؟ روح. الفرق بقى بين الأنبياء وغير الأنبياء أن الأنبياء يستطيع أن يرى الملك الملقي، ويستطيع أن يراه يلقي، يبقى يشوف الملقي ويشوف الإلقاء. إنما غير الأنبياء زي الأولياء يا إما يشوف الملك يا إما يشوف الإلقاء، يعني ما يشوفهمش الاثنين مع بعض. لو شافهم الاثنين مع بعض يبقى نبي. يا إما هيشوف الملك كده عادي، يشوف ملك كده عادي قاعد يحوم حواليه قاعد جنبه، يا إما يشوف إن هو ألقي عليه حاجة، ما يشوفش الإيه؟ يا ما يشوفش ده ولا ده، يعني ممكن لا يشوف ده ولا يشوف ايه دوت، ويلاقي الحاجه كده جت وهو ما يعرفش ايه اللي بيحصل، واخد بالك؟ يبقى ده اسمه ايه؟ يلقي الروح من امره
على من يشاء من عباده. انت مش شايف سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام قال لسيدنا حسان اهجهم وجبريل معك؟ يعني ايه اهجهم وجبريل معك؟ يعني سيدنا جبريل بيلقي عليك روح. يبقى إلقاء ملكي ولا إلقاء إلهي؟ ملكي. والعبد المجتبى إما يعرج فيرى، يعني إما هو ربنا ياخده عنده ويوريه، وإما ينزل عليه الإلقاء في موضعه. يا إما الإلقاء ينزل عليك وأنت في إيه؟ ممكن واحد ينام نومه كده، ربنا سبحانه وتعالى ياخده يلقي عليه حاجات، يقوم من النوم يكتب حاجات فظيعة يعني. إما يعرج فإيه، وإما